حنا كساكنة حي بن كيران كتعتبر 300,000 واحد الشارع، راه الاقتصاد طنجه غادي يوقف، هادشي اللي كاين. حنايا نهار الاربعاء تصدمنا بهاد الورقة ديال هاد الاستدعاء. انا ماما ساكنة بوحديتها في الدار، ارملة، معاها اليتامى، معاها مرات خيمة شاب، معاها الارملة مرات بنها ووليداتو. استدعاء استعجاليه، وكاينه الناس اللي تحكمت عليهم بالافراغ، صافي السيدة من فوق تحكمت عليه بالافراغ. السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم بخير. قلت لك المشكل دابا اللي كاين هنايا في حي بن كيران، حومه الشوك، راه جاتهم واحد تقريبا ما بين 65 دار اللي جاتهم واحد استدعاء يعني استعجاليه. يعني هذيك الاستدعاء يعني كيطلبوا فيها مثلا نقول لك طرد المحتل، باللي بان واحد الشخص ولا واحد الشركة ولا واحد السيدة، يعني هادو الاقوال كل واحد شنو كيقول. القضية اللي كاين قال لك بان باللي عنده واحد 14 هكتار ونص ديال 14 هكتار ونص عنده ديال ال titre محافظة في هذه الحومه الشوك، يعني حي بن كيران كاملة. دابا القضية اللي خصنا نعرفوها.